سو كيفكم، شو الاخبار؟ اسمعوا، احنا من اول ما وصلنا على لبنان، والله من المطار على التصوير، هلا حتى خلصنا، يعني لنا تقريبا الساعة 7 نحن واصلين، 8 9 10 11 12، 6 ساعات بالتصوير، بس الحمد لله خلصنا شغلنا جايين كرماله. وهلا صار فينا شو نسوي؟ نطلع ونحوص ببيروت يا خيي. ليش هيك ما في تفاعل؟ يفرش لك دربك بالرجوع. هاي. ناكل مناقيش بالسيارة. بالسيارة. طبعا اسمعوا، انا وبيسو كنا طول الوقت فايقين، بس دعاء نايمة. خبري سمعتها ونسيت ونسيت الدموع، حسين حالي كنت جوعانة وطلع المجموع، لساني جوعانة لساني، صوتي مش طالع. صح، محل ما تسري تمرين. جيني كأني باكل بخوش. الدنيا أذواق. والله بيجيني كأني باكل. لكن ما حدا قال لي انه المهم. انا العساش عشان هيك. الله شوفي مثل الله، شوفوا شوفوا الجو. الجمال عندنا. ما شاء الله. ما شاء الله، سبحان الله. ما شاء الله، شوفوا شوفوا شوفوا، هيدي لبنان يا عمي، هيدي لبنان، هيدي. ما حسبناكم. بدي احكي شيء، صار لي ساعة بدي احكي شيء. يلا حبيبتي. حسبناكم لانه بدنا. يا جماعة نحن طول اليوم انا ومحمود ودعاء كل حدا بنشوفه حتى لنفسنا شو بنقول؟ تقبرني تقبرني. لبنان كلها صايرة ان شاء الله بتقبريني، ان شاء الله بيقبرني. والله الكل قبرني اليوم، انا مثل ما قلت تقبروني.